والحب وحب وحبي الى الاخر، ولا شو؟ ساعدوني على الجملة. لا مش ولا حب ولا اخر. لكن لبنان يكون احسن اذا حفظنا، اذا كنا مع بعض ايد وحده، يعني على ما تبقى بدي اكتبها هون. حفظنا على البيئة. بس ابو منيحة. حوجة؟ منيحة. شو بدي اكتب انا؟ خلص. توب انت يعني. تفضل. توب انت شو بدك تكتب تحت؟ ليصوروك، انت عم يصوروك هلا، انتبه. لبنان بيكون احسن اذا بيستقيل بشار الاسد. اذا كان في خير. ربيع، اذا بيستقيل بشار الاسد. لا لا ربيع، بس انت افتحها سياسي. ما بيسوى نغير لك انت. هنا مش لبنان بيكون احسن اذا بيستقيل بشار. لا يعني ما بنطلعش منك. شو؟ لبنان بيكون احسن اذا حافظنا على البيئة. اذا الشعب عن الهوية. مثلا اذا شفت المسألة. ايوه صار. تفضل يا صاحبي. كيف تحب لبنان؟ تفضل. يعني يلا انت انا هلا بدي اذا انا عتب لبي يعني بدك تكتب. يلا اكتب انت، يلا اكتب انت يا صاحبي، بدي افكر شو بدي اكتب، هلا بعدين فكر واللي بيطلعوا انت على دغري لازم تعود بقلبك. لبنان يكون احسن اذا.